अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कल हम सूरतुल बकरा की 7 आयत सीख चुके थे। आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 8 से शुरू करेंगे। वमिनन नासि वमिनन नासि मन यक़ूलु ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون। अब एक बार हमारे साथ पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون
وإذا